وكان نبينا صلى الله عليه وسلم يشرف هذا اليوم ويخصصه ويعظمه، يخصصه بعبادات يختص بها عن غيره. من ذلك أنه كان صلى الله عليه وسلم يقرأ في فجره بسورتي ألف لام ميم تنزيل وهل أتى على الإنسان. ومن خواص هذا اليوم أيضا استحباب كثرة الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فيه وفي ليلته، لقوله صلى الله عليه وسلم: أكثروا من الصلاة علي يوم الجمعة وليلة الجمعة. ورسولنا صلى الله عليه وسلم سيد الأنام، ويوم الجمعة سيد الأيام، فللصلاة عليه في هذا اليوم مزية ليست لغيره، مع حكمة أخرى، وهي أن كل خير نالته أمته في الدنيا والآخرة فإنما نالته على يده صلى الله عليه وسلم، فجمع الله لأمته بين خيري الدنيا والآخرة. فأعظم كرامة تحصل لهم فإنما تحصل يوم الجمعة، فإن فيه بعثهم إلى منازلهم وقصورهم في الجنة، وهو يوم المزيد لهم إذا دخلوا الجنة، وهو يوم عيد لهم في الدنيا، ويوم فيه يسعفهم الله تعالى بطلباتهم وحوائجهم ولا يرد سائلهم. هذا كله إنما عرفوه وحصل لهم بسببه وعلى يديه صلى الله عليه وسلم. فمن شكره وأداء القليل من حقه عليه الصلاة والسلام أن نكثر من الصلاة عليه في هذا اليوم وفي ليلته.